وبركاته. مشاهدي الاعزاء، اهلا وسهلا بكم معنا في فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين مهنين. اليوم احنا بغينا نديرو كاسكروت هنايا برا. وهاد الكاسكروت راه فريد من نوعه كيف كيقولوا. هاد الكاسكروت بغينا نطيبو اليوم يا غير هنايا في هاد البرمه هادي ديال الطين. بغينا نطيبو على العواد، بغينا نطيبو المحمصه. بغينا نطيبو المحمصه هنا في العشيه. اليوم الحد الدراري جالسين يعني العطله، وغدا الاثنين ان شاء الله قارين، وقلنا نخرجوهم اليوم. خرجوا حنا وياهم اليوم، ما كنمشيو فين. بغينا نجلسو غير هنايا في الفيرما، وبغينا نطيبو هنا برا على العواد وصافي. اجي ولدي هنا قرب. اجي هنايا. بسم الله. شادوها البنت هكا. هنايا درت بصله ومطيشه والربيع والزيت والعطريه، كلشي كاين هنا، غير الملحه اللي مازال ما درتها. هز الفوق، هز الفوق، هز الفوق. وقع هذيك البصله، هذيك الحريفه غير قطعتها، وهذيك الاخرى حكيتها. والو محمد علي والله غير كتلعب تما بداك التليفون. فوق باش يبان كلشي مليح. هذا هنا عندنا الصانوج، ها هو هذا الصانوج، ها هو هذا حب رشاد. هنايا عندنا الحلبه. دابا نديرو غير محمصه، ما نعرف اش كيقولوا ليها، ما نعرف اش كيقولوا لها الناس اخرين. بركوكش، ولكن حنا كنقول لها محمصه، يعني ديال الحانوت. ما فات ليناش بيدينا. ما فات ليناش بيدينا، ما معناش الوقت باش نفتلوها. بركوكش ولكن ديال الحانوت محمصه. هنايا عندنا شويه ديال الدجاج. والو ولدي والو، داك التصوير عندك. عندنا طريفات ديال الدجاج هنايا كبيده وداكشي. هكا الشرمل هنايا. لا تنشل لي ديال قاتم معايا. نغطيوها وقيلا غير بهذا بلا منع. جا هنا هادشي في الظل، ما مقادش. كان عندنا نجلسو في الشمس نجلس هنايا. ما الا جينا للظل حتى الولد ما عارفش يصور والو. قاتل قاتل شعنا. الظل مع التليفون عيان التصوير ديال. المهم حنا مره نهار الحد كنخرجوا الوليدات هنايا غير في الفيرما، نيت ما كنمشيو فين، غير في الفيرما. غدا الاثنين ان شاء الله قارين الدراري، نخرجوا غير حنايا وجيراننا صافي. كاين الريح، كاين البرد. ونخلو هادشي تا يتقلى مزيان، الشحر مزيان، عاد نديرو عليه ديك المحمص. قربي عندك طيح لي التليفون. العافيه. انا النت حرقتني.
رقعتك انت غير مسبب غير باش دير السبه ما تيبان والو، ما كيبان والو راه غارقه ديك القدره حتى هي اللي تيشوف بعينيه اللي كان حدا العافيه هو اللي تيشوف هذاك الشيء. هكذا كيوا سير مليح شد عليه يا موجود الله يحفظنا منها. والصراحه شي بركوك في قدره ديال الطين. هو الوقيد قولي شكون اللي باقي كيشعل بالوقيد، شكون اللي باقي محتفظ على الوقيد. المتتبعين ديالي شكون اللي باقي محتفظ على الوقيد باش كتشعلوا. ها هو خصو مسكين محمد علي غير فين يجلس ما فيه ما يوقف. والله العظيم واحد الريحه طالعه من هاد الصانوج وهاد حب الرشاد وهاد الحلبه الثومه. عندك ولدي طلق لي نديرو حجيت بريغ تنطح في القدره ما تلبان نطيحو التليفون في القدره. دابا غادي نمرقو هاد الماء درتو طاب فوق البوطه وجبت. يا شمس العاشيه يا شمس العاشيه انا جايه ما تبدا تزلق وين جمع راسي باش ما نزلق. بنغني لكم شمس العاشيه. هاي كاز لي وليدي باش تشد على فاش انا المصور عندنا لا ما بدلتوها نتوما. نقعد نعيا ونبدلو الصراحه ما باش يخدم بالماء. مسكينه كيجري السافح هو جالس كيلعب ليا في التليفون. يلاه يجوا معنا. لا لا مرقت ما يتحرك والو صافي خليه. لا سيدي غنايا تقريبا نديرو سكسو برا سميتك وبالحق نديرو لهيه في الجردة. نديرو بكري لهيه في الجردة لهيه. اي والله يرحمنا من عنده. الله يرحمنا من عنده. ايوا فين غادي تعطل عليا. قلت لكم هذا المصور نبدلو طال الزمان ولا قصه. كيقلب عليها الصراحه ما باش يخدم بالمعقول. لا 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 خصني نبدل. قلت لهم ديك الخطره نبدلو قالوا لك لا خليه راه خدام مزيان ساعه. لا لا ما خدام. درنا العواد بحق اللي قلتيه. لا كثرنا
واحد الكنوره تا هي واخا ماشي صحيه، هادي جاتو بها المذاق. والله العظيم الا ثياب العواد تجيني الا دغيا صاد برا. هادي غسلتيها ياك صافي؟ غسلتها غير ديرها. درنا لسان الطير داك تاع هو كيجي. هذيك التومه راه خليتها مجموعه مزيان. مقليله. لا راه تتكتر زاد تتزاد. ينزل فيها الله البركة. ان شاء الله. نادي نشري هادي. الدراري مشاو يلعبوا الكره، داك اللي بغى يصور زعما الله الله. ماما قريبة داكشي، نعم قريبة داكشي. هو قريب ولدي قريب قريب. ما جيناش بكري. شتي دروكا تتبان درت فيه واضحة. فلفله حاره صراحه والله العظيم. هاد الثياب ديال البرماد الطين وهاد العواد ولا يعلى عليه صراحه الله. دايرين لما يطيب البوطه باش شي حاجه نزيدو صافي بلا ما نطولوش الفيديو. احرس باش ما يطولش. صافي غير اجي بارك. صافي غير اجي. ديك التومه حلات وخضرناها مجموعه. يلا المشاهدين المتتبعين سمحوا لينا، ها هو بركوكس اللي بغاه مرحبا. قالت لا نحطوه هنا نهزوه. ها شوف حنايا جاو فيه دوك الكبيدات ودوك شويه الدجاج فيه زوين.
وقاعد راك كدير مش شد عليك شاش كيدير. لا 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 طلع الفوق راه البخار بيض بخر ما يخليش لك الفوق شد القدره الله يا اختي لا تزادت تبارك الله. اوه شد البرمون قصري في نفس الوقت كشوي راه فيها الزيت البلديه وفيها والله الا خلطت فيها كثير نيت الزيت البلديه. درت فيها ايوا سميتها نخلو لهم هنايا تبقى سخونه ياك رجع نبغي ياكلوها فيها الحلبه وفيها كلشي. راك هادشي حنا تبارك الله قابلين ناكلوه. ده هو يا المشاهدين هذا هي المحمصه ولا بركوكش ولا كلها واش كيقول لي هذه اللي كنشدوها من اللي كنشريوها كنقول لها حنا المحمصه. ايوا هذيك كنفتلها بيدينا كنقول لها بركوكش. دوك الفليفلات دابا نفتلوها شي نهار بيدينا ونوروها لكم كيف ان شاء الله يا رب. نجبد غدا دوك الفلفلات طاحوا لتحت دابا ندير لهم معلقه ونجبدها. جايب الكره بيلعبها حدايا. دي كره ديها لهنا طيحها لي فهادشي. بارك اختي هادشي راه قد فايت عليه. يلا المتتبعين ديالنا احنا طيبنا كسكروت ديالنا كيف ما قلت لكم اليوم الحد. هو يا بريريدنا تاع اتاي والله الا مشحر غير فوق العواد. تا هو شحرنا غير في داك العواد داك الجمر اللي كيطيح من الكانون. يوم مرحبا بكم اللي بغى يجي يشارك معنا شي عشيه بحال هذه مرحبا. وكثروا معكم جيم اللي قال محمد علي كثروا المشاهده ديروا لايك ديروا ابوني وشاهدوا الفيديو كامل. الله يجازيكم بخير تعاونوا معنا جيه وولدها. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله يا